والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. تدري يا شيخ منصور، لو واحد الآن جالس وقال شوف وأقسم بالله العظيم لا سيديهات ولا حفلات ولا بنات ولا شهوات الدنيا كلها بتردني عن رضا الله وأنا تائب. تدري لو واحد الآن أعلنها لله توبة بين يدي الله، تدري أنه قرر ماذا؟ قرر الذهاب إلى الله. وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين. وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين. شباب، من الذي يريد الذهاب إلى الله في الدنيا قبل الآخرة؟ اللي قرر أن يذهب بقلبه وبسمعه وبصره لله في الدنيا ويعلنها هداية يقوم واقف. الله أكبر يا شيخ، الله أكبر، الله أكبر. قرروا الذهاب إلى الله، ماذا بعد؟ وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين. وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين. والله يريد أن يتوب عليكم. وقف. من الذي يريد؟ الله. ماذا يريد؟ يريد أن يتوب علينا أجمعين كلنا وعلى المشاهدين اللي يشاهدون الآن. والله يريد أن يتوب عليكم. والله يريد أن يتوب عليكم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون. من يريد أن يفرح الله بتوبته؟ الله. من الذي؟ الله أكبر. الله. أسأل الله. كبير يا شيخ. ابشر بالخير. الله يفتح عليك يا شيخ. الله. وأقسم بالله أن أكبر هدف لنا من هذا اللقاء أن يطلع الله عز وجل علينا وعليكم فيرضى عنا. إلهي وقفت دموعي تسيل وقلبي ببابك باك دليل. إلهي وقفت دموعي تسيل وقلبي ببابك باك دليل. فذنبي كبير وزادي قليل
وسترا لما مسنا من عيوب سألتك مغفرة للذنوب وسترا لما مسنا من عيوب فأنت إلهي طبيب القلوب وأنت الذي تقل الذنوب وأنت الذي تقل الذنوب. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.